السلام عليكم الخوت الخواتات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهمات طبعا غتقولوا مالو طالع تيهضر معنا بحال هكا. اليوم تنهضر معكم حيت راني جايب الكا وجايب الاخر. المهم قبل ما ندخل في الموضوع نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. هذه اول حاجة. وثاني حاجة بالنسبة للتريكو اللي كنت لابس في الفيديو الاولاني اللي قبل من هذا، كان فيه نمر، كان فيه tiger. بالنسبة لهذاك ال tiger او ال tiger او فواحد السيدة ولا ما عرفتش شي حد كتب لي في ال commentaire مكتوبة فيه الشيطان ب l'anglais. انا قريته ولكن ما عطانيش كلمة الشيطان، ما عرفتش، ما غاديش نتجادل حيت ما تعمقتش بزاف فيه، حيت عندي بزاف الامور وما كنتش منتبه ليه. اما بالنسبة انا ساحر راسي براسي، والله ما كذبتي، انا ساحر راسي براسي بصح، حيت راني اصلا ما حاسش براسي اشنو تندير. بعض المرات تنكون ماشي normal. وشكرا بزاف حيت علقتي لي على هذا الموضوع فانا حيدته طبعا هذاك التيشيرت، حيت اصلا انا تنلبسو في وقت النعاس، يعني ما تنخرج به ما والو. هذاك التيشيرت هذاك عندي ديال الدار، لا هو ولا هذا يعني الا خرجت به تنخرج تنكون لابس capuche ولا شي حاجة من فوق منه، تنخرج به للحانوت للسوبر ماركت ونرجع. المهم على العموم شكرا، وشكرا للناس كاملين. وشي ناس يدخلوا ويخرجوا من القناة ما عرفتش علاش يتنادم معاهم الحال. الموضوع ديالنا اليوم هو من طبعا باقي في اطار السحر والمعمعه اللي انا فيها. فانا اليوم وقع معايا واحد المشكل، والحمد لله الله لطف، اللهم لك الحمد. مشيت كنت غادي كيف تنقول قلت لكم راه عندي تجربه شهرين تندير في واحد الخدمة تجربه شهرين، عاد يمكن ليهم يشوفوا واش يقبلوني ولا ما يقبلونيش، يعني واش يرسموني ولا ما يرسمونيش. وعاطيني النص ديال الثمن او تقول الثلث ديال ال salaire، يعني بحال تقريبا نقولوا 5000 درهم الخلاص، وما عاطيني 2000 درهم. ما عليناش، الحمد لله كله خير وبركة، واللي جات من عند الله مرحبا بها. انا كنت دابا 20 يوم وانا معاهم. اليوم جاتني شي حاجة ماشي طبيعية وحسيت براسي مخنوق، ومشيت صليت الجمعة وفطرت هنا في الدار، هضرت مع الوالدة، هضرت مع اختي في التليفون، مشيت لتماكين لبلاصه الخدمة. غنصور لكم ان شاء الله، راه غنصور لكم البلاصة اللي انا تندوز فيها ال training ان شاء الله. وبقيت النهار كله ما بعت ما والو، عرفتي مخنوق وما حاملش نبيع وما ما حامل حتى راسي، ما حاملش نهضر مع شي حد اصلا. واحد داز تقريبا فات المغرب، صليت المغرب، نزلت كليت، طلعت صليت العشاء، هو يجي المدير. مشيت لعندو المدير وهما صحاب المحل، هو وخوه. مشيت لعندو وانا تنعاود لكم هذاك الشيء بالترتيب، وتنقول لكم هذاك الشيء اللي كاين اللي انا تنعيشو، وربي شاهد عليا ما تنكذبش. مشيت هضرت معاه، قلت ليه راه فلان انا راه ما بقيتش باغي نكمل معاكم، باغي الحساب ديالي. ويقول لي ما عندناش، الا بغيتي تكمل حتى الشهر مرحبا، ما بغيتش تكمل حط داك الشيء وسير بحالك. ويطلع فيا واحد العفريت ما نعاود لكمش، صعو الله السلامة. حواليت على داك السيد مسكين، والله الا تحولت وحق الله العظيم لا انا خفت من راسي. في البلاصة تنهضر انا وياه، بدا تيهضر معايا، قلت له غنعيط للبوليس، قلت له فلوسي ولا نعيط للبوليس. يعني فيا الحل الموضوع ودي مع السيد ونهضر مع خوه، يعني نخلي البوليس هما الاخرانيين. هو ملي دار لي هذاك الشيء دار لي حيت هما بغاوني نبقى معاهم، حيت عجبتهم في خدمتي وموقر راسي يعني وتنخدم من نيتي، يعني تنخدم بقلبي. يعني باغي نخدم، باغي نعيش، باغي ناكل خبز الحلال، باغي ناكل طريفة الخبز. تنهضر انا وياه وانا نعيط للبوليس. عيطت للبوليس شي 4 دقائق وانا تنهضر معاهم، دوزتهم ليه، هضروا معاه. مع حنا هنا عندنا القانون قانون، حتى واحد ما ياكل لك درهم ديالك. وما هاد البلاد هادي الحمد لله فيها الامن والامان في بلدان المسلمين اجمعين وبلدان الناس كاملين، ولكن هاد البلاد هادي اللهم بارك، يعني حتى واحد ما ياكل لك حقك وحتى واحد ما ياكل لك رزقك، والعلم عند الله، كل وقت يتصرف ليه مكتوب. صافي هضروا معاهم، هضر مع البوليس ولا دوز ليا هو خو، هضرت معاه قال لي طان سير تا نهار 5 في الشهر واجي. صافي وياهم كلك وقعوا معايا خو. صافي المدير بحال تندم معاه الحال، هو يقول لي الساعة ولا وجلس حنايا بغيناك. قلت له حتى انا، قلت له وليني، قلت له انا كثر عليا الضغط، قلت له كثر عليا الضغط وما بقيتش مرتاح، ويومين هادي ولا 3 ايام ما بعت والو، يعني تنجي بحال تنجي مخنوق، ما قادرش، عرفت شناهي، ما عنديش ال moral، ما عنديش هذيك الرغبة ديال نخدم نبيع ونشري ولا، حيت الخدمة ديالي ال sales، بيع والشراء. صافي بقيت هكاك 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 وانا نزلني مسكين، شد ليا كاس ديال اتاي، هضر معايا ولا وهادي. قلت له والله الا، قلت لي شوف انا راه ما عيطت للبوليس، قلت لي ما حسيتش براسي، قلت لي وحسيت براسي بحال بغيت نتفرقع، وفعلا كون ما عيطتش كون درت شي كارثه. وليت نهضر انا وياه، بقيت انا وياه من هنا من هنا، وهو يقول لي صافي رجع وكمل الشهر ديالك وشد فلوسك كاملين وانا معاك وهادي، وربي معانا جميع الحمد لله. هادي وحده، ترى هادي وحده من علامات السحر اخوتي اخواتاتي امواتي. هاد العلامات هادي علامة من السحر ومن العين. انا فاش خدمت مع هاد الناس تنبيع 3 ايام ما شفتش الدينار، الدرهم ما شفتوش. الرزاق هو الله، ما يدخلش شي حد يقول لي راه الله تيرزق. الله هو الرزاق، والله هو العاطي، والله هو اللي تياخذ، والله اللي مصرف الارزاق ومكتب لكل واحد. ولكن كاينين الاسباب وكاينين بعض الامور اللي تخليك تفلس فيها. شتي تيكون رزقك هنا وانت هنا، تيكون واحد العارض بينك وبينه. وهادشي تنقولوا الناس اللي عايشين هادشي، والناس اللي في هادشي داز عليهم هادشي، والناس اللي عندهم خبره في هاد الامور هادي راه عارفينها. وانا مفروض تنبخر ديما قبل ما نخرج، باش نكون فاهم انا وياكم، تنبخر قبل ما نخرج بالخزامه والعرعار. ماشي تا العرعار، نسيت عليه وحق الله الا دايخ اليوم، الحرمل والخزامه وحبه العشق. هاد البخور هذا موجود عند اي عطار، هذا بخور عادي تتبخر بالخزامه، ريحه طيبه، والعرعار وهذا الحرمل تا هو زوون، وتيحيدوا الطاقة السلبيه، تحيد الطاقة السلبيه. OK، ولكن هذا البخور هذا انا تنبخر به هكاك باش تنتنفس، وتندير العود واللبان. اليوم خرجت قلت بالك صليت نقول غادي نخرج، ما حامل ما حامل اصلا، من هنا ما حاملش، خرجت صافي. ما نعاود لكمش وحق الله العظيم الا اش نقول لكم، الى الله اللي عارف كيفاش دوزت هذا النهار. بوليس دابا تنفكر تنقول كون هاد البوليس هادو جاو وانا خدام مع هاد الناس بلا ورقة بلا جوج، مازال ما درت معاهم لا ورقة لا جوج، وفي سين وجيم ومن هنا ومن هنا، وعاد عاوتاني و zéro درهم، ما عندي حتى درهم في جيبي. حتى بغيت ناخذ غير الطاكسي داوني مشيت معاهم ولا شي مخفر ولا شي حاجه، غادي نرجع على رجلي. وتنقول يا ربي واش هاد المصيبة هادي، حمد الله وشكرته. اللهم انا لا نسالك رد القضاء ولكن نسالك اللطف فيه، فاللهم الطف بيا وبالعباد اجمعين. اخوتي ردوا بالكم، واخواتاتي ردوا بالكم، والناس اللي في المغرب ترقاو، الناس اللي في اي دولة تحصنوا تحصنوا تحصنوا. والتحصين ديالكم ما تحتاجوش تمشيو عند راقي ولا تمشيو عند شي واحد، لا، نتوما بنفسكم تحصنوا ريوسكم. كيف ما قلت لكم تنطلق القران، كاينين صور وكاين الايات من الكتاب الكريم، وبخور تتبخروا، بخور تيتبخروا. كاين عرعار، كاين فاس، وكاين سمحوا لي الجاوي، انا قلت لكم ما تديوش عليا. اللي شاف شي حاجة في هذا الفيديو يكتب لي في ال commentaire راك قلتي شي حاجة ما هي هذيكش، حيت راه عقلي ما كاينش. نقسم لكم بالله الا حبيت باش نوصل لكم هذا الشيء اللي طرا معايا، والله ما قاد نهضر ولا قاد، مخنوق لدرجة اني تراونت مع دارنا ومع كلشي، هضروا معايا ما حاملش نهضر مع شي، ولكني بغيت غير نوصل الفكرة، حيت نحس راسي مخنوق وباغي شي حد اللي نهضر معاه، وباغي نوصل لكم هادشي اللي تنعيشو انا. ما بغيتش شي واحد يعيشو، والله ما بغيت شي حد يعيشو، قسما بالله. راني على وضوء الله كي توضيت وصليت واحد الركعة وصليت وترت ودرت الفيديو باش نوصل لكم هادشي اللي طاري ليا. اخوتي ترقاو وتحصنوا، عندكم آيات الكرسي وعندكم المعوذات وعندكم آخر آيات، آخر آياتين، الآياتين الأخرانيين ديال سورة البقرة، عليكم بهم وعليكم بقضاء بالصور ديال القوائد، قضية، قلت لكم راني باش يتيسر لكم ديال تيسير الأمور، قضيان الغرض، باش ربي يقضي لكم الغرض. كاينين صور منهم سورة ياسين، بحال اليوم الجمعة، أنا هاد الفيديو هذا درتو لكم بالجمعة وغادي نرميه بالسبت إن شاء الله الصباح. يوم الجمعة تقراو سورة الكهف، سورة الكهف تتنور لك ما بين الجمعة والجمعة وتتحفظك. عندكم أذكار المساء وأذكار الصباح، أذكار الخروج من البيت والدخول للعمل، أي مكان. فعليكم بهاد الأذكار، هاد الشيء، هاد الأمور كلها، وكثروا من التسبيح، سبحوا الله تعالى في مشيتكم وذكروا الله تعالى. قسما بالله يتفرج الله عليكم ويكون لكم ويدير لكم الله مسلكة الخير. أنا تنقول لكم اش نقول لكم، راه تنهضر معكم في شي حوايج الخيال العلمي الحماق. قلت لكم هادشي كله اللي داز عليا، وقبل ما نخرج، قبل ما زعما فاش تصالحت معاه وجاب لي رضاني هاد السيد، رضاني وقال لي استهدى بالله، وبديت تنقرا شوية القران. تنقسم لكم بالله وطلبت الله تعالى في بلاصتي تنقول يا ربي ويا مولانا، وطلع لي ال tension ما نعاود لكم شنو تخرب، وبقيت تنقول يا ربي راه فرمشت عيني يسر لي الله. الناس فرحوني على داك الشيء اللي ما بعتوش في يومين. ربي رزاق، ولكن كسر العارض وطردو من قدامك. باش غطردو؟ طردو بالاذكار، بالرقيه، ترقي راسك براسك. لا تقول انا نمشي عند راقي ولا راقية ولا كل راقي راسو. القران اللي ما حافظوش يقراه، واللي ما قاريش يسمعو. القران سمع، كاينين الناس اللي حفظوا بالسمع، حفظ يسمعوا، تلقوا دخل اليوتيوب ورك على التليفون بلاصة الصوت، صور لجلب الرزق، صور رقيه شرعية، ما نعاود لكمش. دغيا ربي تيفرج عليكم. وما خفاكم هاد الشهور، هاد الشهر هذا والشهر اللي جاي، الله يعطينا بركته، الله يجعلهم شهورات الخير والبركة، ويجعلهم علينا وعليكم بالتيسير وبالفرج، ويجعل رمضان يكون ان شاء الله يجعلنا كاملين حاضرين فيه ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. والله يجعل ربي يتمم علينا بالخير، ويجعل ربي يجعل صيامنا ديال هذا العام هذا يكون لنا ان شاء الله بشي مفتاح الفرج ليا وليكم ولكل من كل الأمة الإسلامية وأمة سيدنا محمد وكل من تيشاهد سيدنا محمد. والله يبعد علينا وعليكم شر الخلق المؤذيين اللي تيأذيو عباد الله، اللي تيأذيو أحباب الله، اللي تيأذيو الناس. واش غنقول لكم؟ المهم منين ما مشيتش للحبس اليوم ومنين ما درتش شي كارثة، الحمد لله والشكر لله. الدعاو معايا، بغيتكم تخليو لي في les commentaires دعواتكم، ولا قلت شي كلمة ما يهديكش راه فعلا والله ما عرفش، تنهضر وتنهضر وتنحاول نركز نكابتي باش ما نخرجش شي كلمة ما يهديكش ولا نقول شي حاجة ما عرفتهاش. المهم حيت ال réseau هرب ليا اليوم، وان شاء الله تكونوا بخير. وشكرا كما قلت لهذيك السيده، وشكرا للحباب اللي تيدخلوا، وحاولوا ما تنساوناش من les likes. احباب الله، اعطوني اللايكات، اعطوني les commentaires اللي دخلوا، الناس اللي تيدخلوا عندي واللي تيحبوني واللي بغاوني نكمل في المواضيع وبغيتوني ندخل معاكم في المواضيع ديال الاعشاب، ونوريكم الاعشاب ونوريكم طريقه الاستعمال ونوريكم، راه كاينين حوايج زوينين ان شاء الله باذن الله تعالى. اما غتحتاجوا لا ليا ولا لتا واحد، غتحتاجوا الى ريوسكم والايمانكم قوي بالله، وان شاء الله اموركم كلها بخير. ونعطيكم معلومات على الجن العاشق وعلى السحر وعلى كيفاش تحسوا بريوسكم، كيفاش الا كنتم مسحورين او كنتم ممسوسين بالمس او كذا، يعني كاع هاد النقط هادو ان شاء الله غنعيشهم معكم. انا تنقولها لكم وفي الاخر الفيديو، انا راه ما باغيش زعما شي واحد باش يقول انا باغي الفلوس ولا شي حاجه عيط ليا، ولا انا باغي ندير داير هاد القناه باش نتواصل معكم منها وتكون حوار بيني وبينكم فقط لا غير. باغي نخدم على راسي بهاد القناه هادي، mais باغي نوصل لكم صوتي، باغيكم تعرفوا امور. كاين شي امور اللي ما خاصكمش تبخروا بهم، والناس غالطين تيبخروا بهم، تيرجعوا بالعوكوس وتيرجعوا لكم بالاذى الكحل. انا اعوذ بالله من قلت، انا ربي عطاني هاد البركه غنقسمها معكم، وعطاني الله هاد الخبره، هاد الشيء اللي عشت في هاد المأساة اللي عشت غنقسمو معكم، وغنوريكم شي حوايج اللي غادي تستافدوا منها. وثقوا بيا راه ما غتندموش الا دعمتوا هاد القناه هادي، راه غادي تشوفوا حوايج زوينين ان شاء الله. وتنتمنى الله تعالى ييسر لي وليكم، والله يودعكم، الله يحفظكم وودعتكم في يد الله تعالى الذي لا تضيع ودائعه، وان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. وما تديوش عليا حيت راه تنتراجل في الهضره، حيت راه ما كاينش فعلا ما كاينش. وشكرا لكم بزاف، وما تنساونيش like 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 like، حطوا لي like وحطوا اشتركوا. الناس اللي جداد يشتركوا عندي، اللي تيوصلهم الفيديوهات يشتركوا عندي في القناه، راه غادي تستافدوا منها ان شاء الله، وغتكون عليكم بالخير. وشكرا لكم بزاف، والله يدير ليا وليكم تاويل الخير، والهلا يصرف عليا وعليكم لا اذى الساحره ولا اذى عين ولا اذى مس ولا اذى جن، والله يجعل مولانا يحجبنا ويحفظنا ويحمينا كما تحمات مكه والمدينه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.